معمل اجباس ومعكرونة سميرة، تاكل من عندها وتعيش بحيرة. اليوم وين محبين الاجباس والمعكرونة اللي يريدون ياكلون؟ اليوم اجى اجلكم يا ابطال. نخلي رشة بسيطة من صوغ السيارات، سطل واحد من ماي الاسالة مكتوب على السطل تحذير ابتعد 1000 متر. وسع العامل والاسطى شغل ان الماكينة ما راح يخبط بيده. النظافة، ركز لي على النظافة. بعد ما كملت يا ول، بعدني ما كملت، استخدمت ايدك. وهنا نستخدم طريقة اخبط بيدك ما حد يفيدك. وتقنا ب like على الفيديو وخلينا قلب احمر. نشيل العجينة مالتنا، عجينة المعكرونة والجبس، تاكل من عندها ومن تاكلين من عندها وتصيرين حزينة. خلي العجينة مالتنا بالماكينة مالت الاجباس او المعكرونة، راح تطلع لنا صوندات. هاي ابوك يلزمك يكتلك بيها اذا ترسب بالمواد او بالدراسة. الشاطر وياكم يا ابطالي يا المعكرونه. ركزي على البونكا. نبرد المعكرونه مالتنا كل زين، نقطعها هذا.